زعما جبده اما سي فيزابل. كتقولوا كتو فيم لا حبيبه جو فيم با. كي جاتك الحريره ديال الصباح شكرا بزاف، جات زوينه زوينه زوينه. دايوغ شهيتيني فيها كسوه. انا غنسالي ونصورها لكم. هاي خالد. وصال كارمي وي. ولكن بغيت نقول لكم واحد القضيه، غندير لكم واحد الاعتراف. والله الا هادي بلاد سعيده وحق الله العظيم. سي شير. Tu es engagé à payer des taxes, tu es engagé à changer ton mode de vie, ton rythme de vie. Khalid, ouais, écrit en arabe. J'aime bien quand tu fais l'effort d'écrire en arabe. ولكن تستاهل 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 ثم تستاهل. جو كوني دي جون كيقول لك الامريكان سي دي جون واش عباد الله. انا سا مو ديرونج با نقسم رزقي معاهم كاع، الا كان غير على هاد لا كاليتي دو في اللي اختاريت. اوغوزمون لي ابراهيم حتى هو دون لو ميم ستيل كو موا في الحياه. الا كان غير على هاد لو ستيل دو في اللي كنت باغا من ديما واختاريت ويضربوا معايا حتى النص في لي طاكس، مرحبا والف مرحبا، لانهم يستاهلوا. جو مو سون ان سيكوريتي ايسي. انا اكبر مشكل كان عندي اللي غيسطيني هو لا سيكوريتي، هو تحسب راسك بنادم. هنا الحيوان تا هو بنادم. ملي كتجيو كتفكروا وكل شيء هنا فيه الحل، كل شيء اللي هنا ليه الحل. خاصو يكون عندكم خاص الميمي. الا ما كاينش الميمي شويه صعيبه، ولكن الناس جاو هنا بزيرو، ما نقولوش بزيرو، جاو لحد في القد وخدموا المعقول، لان هاد الناس كيبغوا المعقول. الميريكان كيبغوا المعقول، ماشي بحال في المغرب. المغرب اللي ما خدمتيش حتى حراميات غتخوري، وتخدمي المعقول غتخوري. دونك خاصك ديري واحد الميكس كبير ما بين التحرميات ديال لي غران حريميين، وتزيدي شويه باش يلاه تكافاي مع حنا. انتم عارفين هادشي في المغرب كاينه مازال الهضره فولو سافي تري تري بيان. بوركوا ماروك ني با سيكوريتي حبيبه؟ شكون كذب عليك؟ كنتحداك خرجي سيري، خرجي تمشي لابسه شورت شوفي اش غيوقع لك. واخا ما تبغيش تسوقي داك قله الدراري وقله الاداب وبنادم ما مربيش في الزنقه ديال تهراس الفم. واش فهمتي اش بغيت نقولك؟ هنا في ميريكان الا شي واحد دخل عليك لدارك بخطوه ديري فيه اللي عجبك بنيتي، كدافعي على راسك. سميت امك مرا دافعي على راسك. شي واحد دابا تخيلي معايا يدخل يهجم عليك وتجي تدافعي على راسك، تصدقي قاتله، تصدقي واحله في انك قتلتي. يا الله، وانت كدافعي على راسك في دارك. كاينين دي بتي ديتاي اللي بالنسبه لي انا هما الحياه. كاينين دي ديتاي اللي بالنسبه لي عندك الحق، عندك الحق، ما عندك الحق، ما عندك الحق. سالينا شنو عندك الحق ما عندكش الحق توزارك. هنا كاين الغلط، كاين الغلط. غلطتي تودي بيوتي ازو. ما فهمتش. هنايا كيوقع لك ان بوتي بروبليم دو ريان دو تو، غتعيطي للبوليس غدوز 5 دقائق 10 دقائق. جو سي زين. بو جوستومون راهي فراسكم في اين مدينه في يوستن ولا ما عرفتش دالاس، مغربي ماشي يا با لونطون دايوغ عزيت ماما. دخل واحد ان تروك بريفي تيرا فيه واحد، دخل بحال هو كان غير بغى يقرب للطريق. هادشي اللي شرحت لي البنت، كان بغى غير يستغل واحد الطريق باش يدوز باش يخرج من واحد اللعيبه دغيا. وكان في اون بروبريتي بريفي وتيرا فيه مولا بروبريتي بريفي قتلو. حتى تما ما كاينش الامن بزاف. لوس انجليس مثلا كاينين فيها بلايص اللي ما بقاش فيهم الامن، لان افيك الكوفيد بزاف ديال الناس مشاو لهم خداميهم ولاو الشماكريه بزاف. بارتو دون لو موند كاين هادشي، ولكن انا جو سوي دون اون ريزيدونس سيكوريزي، دون اون ريزيدونس بريفي. بحال في المغرب جو شوازي ديتر دون اون ريزيدونس بريفي باش نعس وانا بالي هاني. اكزاكتومون بارتو. دابا توت لي غروند فيل دو موند فيهم واحد نيويورك. بعدا كنشوفوا نيويورك في كل خطوه كتلقاي مسطي خارج على رجليه، مسطي ضربك لراسك، يحلك راسك انت وزهرك. لو غاسيزم ميم ماروك، لو غاسيزم اللي شفت في المغرب ما شفتوش حتى شي بلاصه اخرى. انا في قبيلتي عندنا دي غاسيست كي كيهضروا على دابا نتوما باقيين واحدين. لا ما تقوليش عزي ولا عزيه ولا حنا جي ديباسي هاد ماشي كيسيون دو مو. ولكن في المغرب كتلقاي مغاربه ولاد البلاد ما بين حنا غير بيناتنا
سير العزي سير. هذا هي الطريقه باش كتحسي بلو غاسيزم. ولكن انا مثلا بنتي ملي كتبر تقول لي العويزيه ديالي فيها بوكو دامور، ستادير لا بوماد جادور سي تري بو، ولكن غير بالطريقه، الطريقه باش كتهضري فيها اون غون ديفيرونس. هذا بالنسبه للغاسيزم اللي قلت. راه لوغاسيزم كاين بارتو. اجي ديك الصفريطه، اجي ديك الشينويه عينك مجبدين على شي وحده. الا كانوا مثلا كاينين شي شلوح عينهم مجبدين، الطريقه باش كتهضروا هي كيفي لا ديفيرونس. وكيبان لك لو غاسيزم واش كاين ولا ما كاينش. صفا شرحي لنا شنو اش بالك التناقض في هادشي. قالت لك التناقض، شرحي لنا فين بالك التناقض. الناس كيسولوني على بناتي بحال الا خليتهم في الدار بوحدهم ولا يمكن خليتهم في شي رون بوين جالسين كيتسناو. لي زيد الكرايب توب سيكوريتي. انا ضربت النص ديال لي كرايب لا سيكوريتي او ماكسيموم. حفصه tant mieux pour toi si tu es satisfait de ta nouvelle vie, c'était pas une raison pour dire du mal du Maroc. انا في بلادي، انا مني انا راه راجعه للمغرب، مالي المغرب. انا قلت لي باي في المغرب كانوا كيسولوني انا كنعاني من لو مونك دو سيكوريتي، تو سامبلومون كنعاني من لو مونك دو سيكوريتي. كلنا في المغرب كنعانيو من لو مونك دو سيكوريتي. كنتحدثي لي خرجي بعدا في كازا، هزت التليفون في يدك، سميتك مرا وزغرت عليك امك 70 زغريته، هزي التليفون في يديك وخرجي هضري في كازا. انا بغيت غير نفهم الناس اللي ما كتعجبهمش هضرتي علاش كتبقاو جالسين كتفرجوا كيضيعوا الوقت. دابا بحال انا كنحل شي لايف كندير فيه 2 دقائق، كتبان لي الهضره ما غاداش وداكشي اللي كيعجبني كنخرج، ما عنديش بعدا الكانه باش نكتب شي كومونتير. Le manque de sécurité vient aussi des grandes disparités. Tu parlais du Maroc et du manque de sécurité avant que... Mais bien sûr, merci beaucoup. الناس اللي كيعرفوني من شحال هادي صافي تري تري بيان كو كاينين شي حوايج كنعانيو منهم اوطون كو سيتويان ماروكان دوبي توجور، زعما ماشي شي حاجه اللي قلتها غريبه، حقيقه. كوكو ما شير سالي الياس بوغوس. كاينين المدن في المغرب فيهم الامان، مثلا امسوان انا بالنسبه ليا لا سيكوريتي توتال، خلي باب دارك محلول ما كاينش اللي غيدخل. خرجي هضري في التليفون، ولكن سي فيلاج، سو ني با اون فيل، سي ان بوتي فيلاج. اكادير كتجيني فيها لا سيكوريتي. الرباط كاينين دي كارتيي تري سيكوريزي. انا شفت في الرباط في سيغتان كارتيي الناس كيهضروا في التليفون في الزنقه. انا كنهضر على المدينه اللي عايشه فيها كو جو ميتريز، كنهضر على شي حاجه اللي كنعرفها وعانيت منها بزاف. في كازا سوقي وخلي الشارجر محلول، شوفي المطار شكل الودن مع الصاك مع الرجل مع الفخذ مع العين، هكا عينك ترمش باي باي. الصويره تري سيكوريزي، تري بعدا الصويره ما فيها حتى البساله، شتي النكان وما كاينش في الصويره. شفتي سكيتش اللي دار عليك عبد الفتاح جوادي كيقتل بالضحك، واش شفتيه؟ لا ما شفتوش وما بغيتش نشوفو، هي جوج. واكيد غيكون قال شي بساله ما فما يطلبق، دونك جي با انفي دو ريغاردي. الله يعطيكم الستر. انا بنادم اللي غادي يدور عليا شي شدان باسل ولا شي طريقه بحال هكا انا ما بغاش نتفرج. عافاكم تبقاوش تصيفطوا ليا ني دي جون كيهضروا عليا بالخايب ولا بالزوين، ما بغيتش نشوف. اللي بغى يقول لي شي حاجه يقولها لي فاس، سي تري سامبل. اللي بغى يقول لي شي حاجه ونعطيه ودني نتصنت ليه واحد 3 دقائق، هو انستغرام كيسهل كلشي. صيفط ليا ميساج. واش حنا بدلنا العتابي باش نزيدو لقدام ولا باش نبقاو حنا شادين في الجليل ديال شي تكشيطه مرمده؟ كتعرفوا شي تكشيطه ماشي ديالك، ملي كتكوني عندك 14 15 وامك كتلبس لك شي تكشيطه ديالها كبيره عليك، ولكن قالت لك جاتك زوينه غنبقى عليك بها، والجليل ما كتسالي العرسه كيكونوا لك الجاي الجليل مرمدين. انا اختي ما بغيتش داك التمرميد ديال المغرب، يا ما كيمرمدوني ويا ما مرمدوني، ويا ما شتفوا على ملتي، ويا ما تعداو على طاسيلتي، ويا ما تظلمت. الله يعطيكم السر. نو بارطاجي بلو غيان افيك موا الا كانت شي حاجه نيجاتيف بليز. انا بغيت نقول لك واحد الحاجه فاس كنموت عليك. انا تادور عثمان، جو تادور، راك عزيز بو دو فري. انا اختي نقول لك كنحبك. الله يحفظكم. سناء سفيان كي بقيتي.
pourquoi tu vas plus assister au concert de Sambella Imreni. اصلا انا ما فهاديك لا دات انا ما كايناش عندي حاجه اخرى غنكون في مدينه اخرى. دابا حنا كنا دايرين جودي هو اللي كنت غنكون فيه انا وهداك جودي انولاو حيت الناس قالك جودي ما مسلكهمش وصوف كو هذيك لا دات اللي رحولوه سامدي انا مشغوله انا ديجا مونغاجي. حاجبه دون تو لي بي دي زوندرو سيكوريزي دوطخ بوكو موان اكزاكتومون. غير انا باش قلت لكم باش كتكوني مرتاحه سي كو تعيشي دون ان انفيرونمون و تو vas te sentir en sécurité, c'est très important. Exactement, Ilias. Casablanca est considérée comme l'une des villes les plus dangereuses d'Afrique. والحقيقة زعما ما نكذبوش على بعضياتنا. سيري لشي حي شعبي سميتك مرة، دخلي لشي حي شعبي لابسة شورط ولا لابسة شي صايام لاصقة عليك وهزي التليفون وخدي راحتك وجي نهضروا. فين هو العريس؟ والعريس غيبقى مقابلني انا راه خدام. Maya, attendez de danse, vous êtes intégré chez école de danse. Fin à Casa, tu veux une bonne école à Casa pour faire de la danse ou la fin à Mdiana? Ifrane, ville très sécurisée. كاين شي مدن بعدا الناس ديالهم تتعاودي لهم المخاوف اللي عندنا حنا في المدن الكبرى بقاو يشوفوا فيك يقول لك هادشي كاين. وعاد نعاود نقول لكم تاني بحال الدول المتقدمه كاين لا بروبرتي كاين واحد النظام اللي انا مسلكني الصراحه. توحشنا ربيعه والله البارح درت لكم ستوري د ربيعه في الصويره شفت بنادم كيتسرب عادي. الصويره فيها واحد لا ليبرتي انكرويابل وبنادم ونقى وما كاينش النقال. انا جي ادوغي الصويره تري بيل فيل. Maya, je veux acheter un appartement, tu me conseilles quelle ville? Tu veux investir? Si tu veux investir, bien évidemment, il faut choisir les grandes villes, Casa ou la Marrakech. Pour investir, je pense que c'est les meilleures villes parce que tu créer facilement. Ou حتى بغيتي تبيعي شي نهار غتجيب لك الثمن. Après, il faut choisir les quartiers. خاصك تشوفي une agence immobilière ولا شوفي les projets. دخلتي جوجل راه جوجل مسهل عليكم كلشي دابا. خويا العزيز عبد الصمد قاده توحشتكم اخويا بزاف. اويلي برشلونه السرقه اللي في برشلونه بعد داك النيفو ماشي العالي برشلونه. اون كوبينا مو جالسه في قهوه جا الطبله ديالهم وهز لها الصاك وعلق في برشلونه. دينا ميامور mon téléphone de mon oreille à Tanger et pourtant j'aime beaucoup le Maroc. On aime tous le Maroc. شكون اللي ما كيبغيش المغرب؟ Le Maroc est un pays magnifique. Le Maroc بلاد بعدا أرض فيها بركة، أرض فيرتيل، أرض عمر ما يقتل شي واحد فيه الجوع بعدا. حتى تبوس ليا ما كوبين جودي، بوس ليا aussi Gabriel. Maya, tu comptes mettre les badges sur les lives؟ والله حتى مازال ما درتش راسي في هادشي. شتي دابا انا سكون ما دي سي كو انستغرام في امريكان كيدخل الفلوس مي مازال ما ساليتش لهادشي. مازال جي تيلمون دو شوز ا فير كو باقي ما جلستش نقاد هادشي مي جو في الفير بوركوا با. Mais bien sûr, قلتو نيويورك قلنا لكم toutes les grandes villes في العالم فيهم الخطورة. toutes les grandes villes في la planète فيهم الخطورة. Après il faut faire des choix. Il faut s'éloigner. أنا بعدا كنقول il faut toujours s'éloigner du centre-ville باش كتبعدي من المشاكل. Est-ce que سكينة يساي est en conflit avec نبيلة سامبيلا؟ بيناتهم سوليهم هما الله يعطيك الستر ما تدخلونيش في هادشي. Maya, parle-nous des footballeurs. Je connais une pour me marier. Je ne connais pas les footballeurs وما كنعرفهمش وما كنعرفش سمياتهم كاملين. كنعرف يمكن شي جوج ولا ثلاثة. Je ne suis pas du tout football. دونك قلت لكم لو شوا اوسي ديال السكن حتى هو مهم. فين غتعيشي؟ واش غتختاري ان كارتي كي سيكوريزي ان كارتي كالم ولا غتعيشي en plein centre؟ et bien évidemment qui dit plein centre dit
ديال السرقه ديال الشماكريه ديال كلشي كيتلاح في لو سونتر فيل بور شيرشي دو ترافاي بور شيرشي دي جون ا فولي. الحسيمه تري سيكوريزي تري ريسبكت بعدا زعما اون فيل اللي فيها بوكو دو ريسبي. انا بعدا خرجت مع الشرف ما كاينش اللي دوى معانا، ما كاينش اللي شاف فينا شي شوفه بيزار. مشيت للبحر نص ديال العيالات لابسين لو بوركيني، انا لابسه، انا لبست مايو اون بياس درت الباغيو. ما دو معايا حد، ما شاف فيا حد، ما خنزر فيا حد، بالعكس جاو سلموا عليا، انا كنعوم وجاو سلموا عليا الناس. دايوغ كنت سولت قال لك دو طون زاوط الا زغب شي واحد براني دخل للمدينه وسرق وشدوه هما اللي كيتكلفوا به، ده صافي وكيطلقوه، عمره ما يعاود يسرق ولا خصو يدوا كيتي لافيل. Maya, compte tenu de ton mariage, quel est ton plan pour les futurs mois? Pour les futurs mois, je suis là. J'ai quelques événements pour la communauté, j'ai quelques programmes, j'ai quelques projets en tête que je n'ai pas envie de partager pour le moment. Inch'Allah, une fois que mes projets vont voir le jour, Inch'Allah, je vais les partager avec vous, mais c'est en cours. كاينين دي ميساج اللي ما جاوبتش عليهم، سي كو ما بغيتش نجاوب عليهم. Vous vivez à Miami? Non, Miami, j'ai ma meilleure amie qui est à Miami, j'ai Aez, cousin عندي aussi qui est à Miami. J'ai quelques amis très proches à Miami, داكشي علاش دوزت الويكاند à Miami, mais بيناتنا 5 سوايع في الطياره. Mes enfants, قتلتوني بهذا السؤال. Amira, je ne peux pas répondre maintenant sur cette question. Inch'Allah. Slima, واش t'attends, حبيبة? Il faut que tu me parles si tu as envie que نعاونك ou si tu as besoin de moi, n'hésite surtout pas. US بلدي الغزالة حبيبة. Non, ils sont en état de choc. Armelita, merci beaucoup اختي. Et tu comptes faire quoi avec tes filles qui sont restées au Maroc? كتعرفوا كاين واحد الحاجه سميتها لي فاكونس، كتعرفوا بان لي زونفون راه سي نورمال كيف يعيشوا مع امهم كيف يعيشوا مع باهم، راه غير نتوما مع الوقت ومع لا كولتور وحده من الافكار اللي كاينه في لا كولتور اللي هي غلط، ان الدراري خصهم يعيشوا غير مع امهم، اللي بالنسبه لي غلط كبير. خصكم تحيدوا هادشي من راسكم. لي زونفون بو فيفر سي افيك لو بير، كيف نتوما مولفين ايوا هما مع ماماهم، نقدروا نقولوا ايوا هما مع باباهم عادي جدا. داكور، دونك راهم مرسين عند بواتهم لي فاكونس، ها خيطي بيطي انا هازا طريطي اي بي سي تو. ان جور الا جاو بغاو يتانستالو معايا، داك هو النهار الكبير. ما بغاوش يتانستالو معايا وحياتهم عجباهم بور لو مومون باسكو سون انكور جون، بغاو يبقاو، انا جو فير مي ديبلاسمون ا شاك فوا كو جو بوفوار لو فير اي بي سي تو. علاش كتكبروا الموضوع حيت متخيلينهم مساكن كيبكيو كل نهار وطيح عليهم الدم كل نهار، كنعيط لهم كل نهار بخير واكلين شاربين ناشطين ضاحكين. بنتي هاد الصباح دودو مع الو الوغ مامون كومون سا سباس افيك طونطون ابراهيم. بغيت نبدا نعاود لها دي تي ميو كون وحق الله حتى قالت لي تي ميو كو كون تو ايتي افيك tonton et papa et كنقولها c'est mieux oui et tu n'es pas énervé كنقولها non tout va bien je suis contente. بنتي بتطمن عليا وانتوما دايره ديال بنتي كطمن عليا وفرحانه ليا وناشطه ليا وكتقول لي شي اوغوز بور تو سي تو اوغوز مو سي جو سي اوغوز، وانتوما دايره ليا الطياره. راه كاينه واحد التربيه اخرى من غير داكشي اللي كتعرف، كاين واحد لو سيستيم اخر من غير داكشي اللي كتعرف. دابا نتوما باقي لكم في الافكار ديالكم بحال ديال الافلام ولا بحال داكشي اللي كنتو كتسمعوه. هذه كنسميها الام الانانيه. كلنا فينا الانانيه، يكذب عليك الكذاب. وحتى ملي كتجلسي تشدي ولادك وتبقاي حاضنه عليهم قارقه عليهم، ما تخدمي ما تردمي ما تخليهم البواتهم يشوفوهم بحال المطلقات اللي كيشدوا الضد مع الرجال وتقول ليه والله لا شافهم، حتى هي انانيه. هذيك هي موت الانانيه. اما انا راه كنضرب على بعيد كنقول الدراريات ما يجيو فين يديروا 20 عام نكون صوبت لهم راه السيتواسيون ديالهم في بلاد الحق والقانون. تو مينيور لا حبيبه غير جو با تو لير.
هذه هي الانانيه بصح. انا جلست في المغرب وغنبقى دايره داكشي نورمال، وعلى اساس كنشوفهم كل نهار واش هما مسالين ليا. يسحب لكم الدراري ولاد هاد الوقت مسالين، حتى ملي كيكونوا مسالين ها اللي شاده الطابليت، ها اللي بركه كتحفظ، ها اللي باغا تمشي دير بيجاما بارتي مع صاحبتها، ها اللي. وانا مقلله مع وليداتي باش نتوما تقولوا واو ام هائله. ايش عرفكم؟ ياما قدام المجتمع كيبينوا بانهم امهات رائعات وهما سي دي بيرفيرس نارسيسيك. كيبقاو انا درت لولادي وانا فعلت لولادي. نتوما مولفين بهذا النفاق الاجتماعي. ويلي ما سهرت، ويلي اختي هذيك ما كرهت نقول لكم. ويلي جات الوقت كانت باغا نمشي للميريكان، ولكن الدراري كنرفض نقول هذه الجمله ديال الفشلاء. هذه سميتها جمله الفشلاء. انا كنفضلها. انا ما هما ما ناقصهم خير وانا ما ناقصني خير. موحشين بعضياتنا سو ني با لا فان دو موند، باسكو انا ان اوبجيكتيف باش كتكمل. حيت انا ما غنبقاش ليهم حيه حياتي كامله. ان جور جو بو موغير دي دوما، ولكن جو بريفير سي جي لوكازيون انني نصوب ليهم فين يرصيو في بلاد فيها لا سيكوريتي وفيها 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 وفيها. نصبروا علاش ما نصبروش؟ شناهي 6 شهور انا ما شفتهمش. شناهي؟ ولكن نتوما كتبغيو دوك الجمل ديال الامهات المغربيات. لا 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 ويلي اختي، ويلي واحد هاد الجمله كون ما نديرش هاد الخطوات دون 20 طون. الجمل اللي كيموتوا عليهم ديال التضحيه يا اختي. واحد فين كان الزين وكان الجهد. عرفتي انا كنت كنوقف. اش غنقول لكم؟ راه بنادم كيبقى يشوف. ولكن شنو جاتني الوقت، جاتني الفرصه، مشيت للميريكان. ولكن شنو جاني واحد السيد غزال. ولكن شنو غنخلي الدراري، نخلي البنيات؟ ما جاتش اختي، ما جاتش. لا اختي جات. نصبر وهما يصبروا باش نقادو الشغل وندخل في جهه اخرى. الحمد لله عندهم باواتهم الرجال الله يعمرها دار. دودو عندها اون بيل ميغ الله يعمرها دار. الدريه كنهضر معاها ناجد. الحمد لله.